السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبيبات قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. يلا نعمل مع بعض النهاردة كفتة الحاتي بطريقة سهلة وبسيطة جدا، وهيبقى طعمها مميز وخطير. اول حاجة حبايب قلبي، معايا بصلتين كبار هنقطعهم مكعبات وعليهم قرن فلفل حامي، وهنفرمهم مع بعضهم في الكبة. بعد ما فرمناهم هناخد تفل البصل لوحده، وهنطلع المية بتاعة البصل. معايا هنا نص كيلو من اللحمة، لحمة حمرا طبعا وتكون مفرومة مرتين. هننزل عليها بالبصل بتاعنا، بتفل البصل طبعا من غير المية بتاعته. معايا كمان حزمة صغيرة كده من البقدونس، والبقدونس بيديها تست جميل جدا. هنفرمه ناعم جدا وهننزل بيه على اللحمة والبصل. هنزل كمان بمعلقتين كبار من البقسماط المطحون ناعم، وملح وفلفل اسمر. وبس كده، ونبتدي نقلب الخليط دوت كله مع بعضه لحد ما يتجانس كده مع بعض. طبعا لو اللحمة مش مفرومة مرتين، يعني جايباها من عند الجزار مفرومة مرة واحدة، هتحطي الخليط ده كله في الكبة وتفرميه مع بعضه فرمة جامدة. هنيجي بقى لمية البصل بتاعتنا، هننزل عليها بمعلقتين كبار كده من الزيت. والصينية بتاعتنا طبعا هنديها دهنة خفيفة بالزيت، وهنبتدي نشكل الكفتة بتاعتنا مع بعض. شكليها طبعا زي ما تحبي على أسياخ الكفتة أو زي ما أنا عملت كده. هناخد من مية البصل وناخد كرة من اللحمة، ونضغط عليها مرتين كده تلاتة، ونبتدي نشكلها على الأسياخ بتاعتنا. تشكيلها سهل جدا جدا. اضغطي عليها مرتين تلاتة كده لحد ما تاخد شكل الكفتة. نعمل واحدة تانية مع بعض. اهم حاجة تتكي عليها مرتين تلاتة قبل ما تحطيها على السيخ. بص اللهم بارك، تشكيلها سهل خالص ما فيهوش اي حاجة. لو وصلتي لحد هنا في الفيديو، انزلي حطي لايك وكومنت حلو. هنرص الكمية بتاعتنا كلها في الصينية. نعمل كمان واحدة كده مع بعض. هنا كنت خلصت الكمية كلها. اللي اتبقى معايا من مية البصل والزيت دهنت بيه الوش كده دهنة خفيفة خالص، لان هي كده ولا كده هتنزل مية. وعلى طول على فرن سخن جدا، وهنسيبها حوالي من 20 ل 30 دقيقة. خدت كمان لون من تحت كده، كان جميل. في طبق كده اي نوع من انواع الخضروات عندك، بقدونس، جرجير، كزبرة، اي حاجة، وابتدي طلعي عليه الكفتة، بيدي شكل جميل جدا والريحة تحفة. جربوها وبالهنا والشفا، واوعي تنسوا اللايك والكومنت الجميل. جزاكم الله خيرا، واستنوني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.